السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. दूसरे को सुनाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।